بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الله الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم. ما شاء الله. ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه. الله ما شاء الله. ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. الله أحسنت يا أستاذ، أحسنت. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الله أكبر، وفقنا الله. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله
سبحانك يا رب، ما شاء الله. ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله. الله ما شاء الله، جميل. حياك الله يا أستاذ. ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح. ما شاء الله. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. جميل ما شاء الله. اللهم اجعلنا من المحسنين. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. ما شاء الله ما شاء الله. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة
وليتفقهوا في الدين. ما شاء الله جميل. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا ما شاء الله. فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. ما شاء الله جميل ما شاء الله. بارك الله فيك يا أستاذ. فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. ما شاء الله. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. ما شاء الله. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. الله ما شاء الله. تكبير. الله أكبر. ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ما شاء الله. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. الله ما شاء الله. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. لكم دينكم ولي ديني. صدق الله العظيم.
ما شاء الله أحسنت يا أستاذ بارك الله فيك علما وعملا وفنا